أكثر شيء أسمع أغاني عراقية. راح الزين أكثر شيء أغنيها يعني حاليا، و يعني أغاني شي حزينة نفس انطيني وعد للموت، روح بروحك تشدني، قل لي راح أظل وياك بس الموت يبعدني، واحلف لي بشرف الجروح ما تنساني ووعدني، لو بتشوني كل الناس أريدك أنت تسعدني. هذه يعني أغنية أقول لكم أنا الأغاني اللي أسمعها كلها عراقي، ساعات حزين ساعات شي طرب حلو، والله صدق.